هذا بسبب النتائج يعني ما كان وليد لوحده. نسمع الاخوان عطيف وايضا بعض لاعبين الشباب ايش قالوا بعد المباراه. الشوط الاول لعبنا كويس وكنا احنا صراحه اولى في النتيجه، لكن اعتقد انه في كل الاحوال اذا انت قاعد تخسر فرص الشوط الاول طبيعي الشوط الثاني تنقلب عليك. الجماهير يعني واثناء اللقاء معها كلهم تحدثوا عن تكتيك المدرب انه يلعب بمهاجم واحد. هذه اشياء فنيه خاصه للمدرب، هو اللي يشوف وش الاصلح للفريق وهو اللي يحط التشكيله حق الفريق وهو اللي يحط الخط حق الفريق. ولكن انا بالنسبه لي كلاعب انا اقول انه ضياع الفرص حق الشوط الاول او عدم الاستثمار بالشكل المطلوب هذا اللي خلانا نطلع بنتيجه تعادل. بالعكس احنا كنا الافضل للامانه، يعني الكل شاف يمكن الشوط الاول استحوذنا وكنا اخطر وكان عندنا فرص كثيره للتسجيل، والله كتب ما توفقنا في الشوط الاول. صحيح سجلنا جول لكن ما توفقنا. الشوط الثاني يمكن حدث فيه يمكن نوع من التراجع بالنسبه لنا، كنا اخطانا يعني في التراجع، بالغنا في الشوط الثاني خاصه في بدايه الشوط الثاني حدثت اخطاء فيمكن استغلوها، لكن الحمد لله نقدر نرجع ولا زال الوقت مبكر ان شاء الله. اعتقد ان كنا افضل بكثير صراحه، كان المفروض نحسم امورنا بشكل افضل خاصه من الشوط الاول، لكن هذه كرة القدم بعض الأحيان تكون الطرف الافضل ما تحصل اللي تبغاه. اقول هارد لك لانك كشبابيين، لكن ان شاء الله معوضين خير باذن الله. راضين على المستوى اليوم؟ اتوقع الشوط الاول بشكل كبير جدا، لانه كان يتفقون مع المشاهدين او المتابعين حتى المحللين كنا بنلعب كرة قدم صراحة جميلة وحقيقية ومفيدة بشكل كبير، وإن نوصل للمرمى بشكل إيجابي. حصلتنا أكثر من 3 فرص إلى 4 فرص ما استغليناها، لكن هذه حال الكرة وفي القادم بإذن الله أفضل إن شاء الله. كابتن، وأنا في تواجدي في المدرج مع الجماهير الشبابية صراحة لفت انتباهي أحد المشجعين زعل على فرصة ضاعت منك وقال متى يعتزل عبده؟ لا شوف الفرص إذا تتابع الفرص هذا ردة فعل طبيعية يعني الجمهور العاطفي، لكن أتوقع أن الشوط الأول قدمته بشكل كبير صراحة ويتفق من جيد. إضاعة الفرص مو عبده ضاع، جون ضاع، رافينيا ضاع، حسن ضاع، ضعنا عدة فرص صراحة. فيصل الجفن، واحنا نشاهد ترتيب المجموعه بعد الجوله الثانيه. بختكور في الصداره، الشباب والعين في المركز الثاني بنقطتين، نفط في المركز الاخير، ونشاهد نتائج المجموعه. تصاريح لعيبه الشباب هذه غير تصريح نايف هزازي، ما بين السطور مليانه صحيح، يعني خصوصا